الحقوا أطفال سوريا، الحقوا الموت في سوريا، الحقوا الناس بتموت، المستشفيات، انقذوا سوريا، حلب بتتدمر، يا ربي، اوبا، قشطه، يا خرابي، الحقوا. بياخدوا اتصالات من حلب. خدوا بالكم حلب اللي بتتضرب دي لا فيها نور ولا مية ولا كهرباء ولا تليفونات. الواحدة بتتصل، طب من انه تليفون؟ الو، بكلمك من حلب. اي في ايه؟ يعني قال لها اي مالك؟ قالت له لا الحلب زنق على ودني. حلب زنق؟ شو احكي لك؟ قال لها احكي. مرحبا، كيفكن؟ أنا محمود بيطار، رجعت لكم من جديد، بس أنا مستاء جدا من الشيء اللي عم يصير، من الكوميديا الواطية اللي عم تصير، إنه وصلت الكوميديا لأنه نتمسخر على أرواح الشهداء، وصلت الكوميديا لحتى نهين الشهداء، وصلت الكوميديا إنه نحكي عن الموتى ونتمسخر ونضحك عنهم، لهون وصلت الكوميديا. على نفس القناة ومن عدة أشهر بس طلعت ريهام سعيد وكمان تمسخرت على السوريين. شيء محزن ومؤسف انه كوننا كعرب نساوي كوميديا عن الشهداء، عن الميتين، عن اي شخص تحت الارض. احمد ادم، تخيل حالك، تخيل حالك لاي حدا مصري او عربي او اي كان، انا كسوري اتمسخر على شهداء سيناء الماتوا، تخيل هذا الشيء. انا كسوري ما بسمح لك، ما بسمح لك ابدا تساوي الشيء هذا، لانه هذا الشيء العقل ما خرج يستوعبه. اليوم إذا حيوان مات، الحيوان الثاني بتم قاعد جنبه، إذا حيوان بقى كيف نحن كبشر، كبشر نحن، بس للأسف نحن بس بشر باسم شهداء. ناس عم تطلع نصها، ناس طايرة إيدها. الشعب اللي عم بموت هلا عم بيقولوا يا الله بس، ما لنا غيرك يا الله، ما قالوا يا مصر يا أردن يا أي حدا، نحن ما بدنا حدا، نحن بس حلوا عن الشعب السوري، عيفوه، عيفوه، لأنه فوق القتل وفوق الموت وفوق الدمار وفوق اللي عم بصير فيه عم تساووا كمان كوميديا فوقه. هذا شيء بايخ وسخيف جدا، ما فيني غير اقول تفوه بهالكوميديا، بس كوميديا ساقطة، كوميديا واطية. أنا كسوري بنحرق قلبي باليوم مليون مرة، لأنه بشوف أولاد بلدي ميتة كل يوم، وأنا مو طالع بإيدي أعمل شيء، وأنتم كل يوم تمسخروا عليهم، تمسخروا على أولاد بلدي. أنا كسوري ما طالع بإيدي شيء، عيفونا بحالنا بس، عيفوا الشعب السوري بحاله، شعب تعب، شعب مات، طلع بر، طلع بحر، مات بالقصف، دمار. طيب الشعب السوري ما تم شيء إلا ما شافه مات فيه. اعتقوا الشعب السوري بحاله بس، لأنه حرج.